Sandero Stepway 2014، فيها موتور 1.6. هذه كان فيها manque tirage و check تشعل. بعد ال diagnostic لقينا عنده مشكلة في les sondes و pont catalytique. هذا دوك نديرو لهم la suppression. حاجة واحدة اخرى، شوف compteur كيفاش مغبر، حالته كارثيه. ايش نعيفو الغبرة هذه. كان فيها ثاني مشكل في ال barrettes تاع l'essence، كي تكون تمشي بالغاز يهبطوا ال barrettes. هذا ريغليناه. les options cachées مازال ما درناهمش، دوك نزيدو ناكتيفو له afficheur température moteur و toutes les options cachées، même نزيدو نديرو له changement تاع l'éclairage compteur. راكم تشوفوا l'orangé، و l'orangé شوية يتعب في العينين. à part ça دوك نزيدو تشوفوا كيفاه نكملوها وتشوفوا مع بعضنا السيارة كي تخرج. Après changement éclairage compteur. Afficheur température moteur. عندنا option هذه éclairage permanent. هيا جرب لنا الكهرباء. واش رايك في الطلعة؟ هايلة. قول الحق. هايلة خير ربي. بعيد على قبيلة من جهة. خويا الحمد لله.